السلام عليكم، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم الروتين ديالي في الباديه. غادي نبداو على بركة الله. هنايا درت الصابون وجافيل في الطاسه باش غنغسل الماعن، والزيكش ضروري باش نغسل دوك المعينات ديال الكوزينة. صافي هنايا بديت كنحك في المعينات، حكيتهم مزيان. صافي هنايا شللت المعينات ديالي. صافي هنايا غسلتهم ومشيت كنوجد الغدا. كنت عاجنه ومقرصه العجين ومسخنه الفران. هنايا بقى غير الجمر حتى تحايد هذاك الدخان كامل، غادي ندفع العجين يطيب. هنايا درت هاد الحديدة وغادي نزيد لاطه اخرى، عاد غادي ندفع العجين يطيب. صافي هنايا غطيته ومشيت شعلت الطاجين. هنايا بغيت ندير طويجين معاكم. وفي طاجين بالخضره والحيمه، وفي هنا درت الزيت ومليحه والبصله والثومه مطيشه. كنبغي نشحرها مع البصله والثومه. هنا درت خيز والبطاطا والقرعه. صافي هنايا طاب الخبز ديالي، غادي نحيدو باش غادي نرجع الكيكه طيب. الفران راه باقي سخون بزاف. هاد الطويجين ديالي هنايا كيطيب. صافي هنا مشيت نصايب الكيكه. هنا درت البيض، سنيده والزيت والحامض. هنا الدقيق كندير انا الفينو والفورص. دقيق عينكم ميزانكم، معلقه ديال الياغوت وجوج خمارات، وضروري شوية الملحة مع الكيكه. هنا دفعتها الفران كان باقي سخون، وهنا الطويجين باقي كيطيب، ودرت له الفلفله كنت شاوياها ودرتها. صافي هنايا الكيكه طابت. هنا مع الشمس ما بايناش بزاف، غادي ندخلها لداخل باش غادي تشوفوها مزيان. هذه هي الكيكه ديالي. صافي زينتها بال confiture وشوية الكوك وقطعتها، وبالصحه والراحة. كنتمنى لا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناة والدعم باش يوصلكم الجديد، ومع السلامة.